بونجور. وصفتي لليوم طريقة تحضير كعك العيد الصيامي، وكمان ببلاد مصر بسموه فطير الملاك. رح أقدم لكم هالوصفة بطريقة سهلة ونتيجة مضمونة. تابعوني للآخر حتى تتعرفوا على طريقة تحضير فطير الملاك. لحتى أعمل فطير الملاك بحاجة لنص كيلو طحين منخول بعادل 3 كبايات طحين. كمان بحاجة لملعقة كبيرة وربع خميرة البيرة. أنا زدت شوي لعيار الخميرة لأنه هالعجينة بتحتوي لزيت وسكر عالية، لهالسبب منعوز شوي أكتر خميرة. هون كمان بحاجة لنص كوب سكر، ربع ملعقة محلب، كمان ربع ملعقة ملح، ملعقة صغيرة. هون عندي ملعقة كبيرة بيكنج باودر، ونص ملعقة كبيرة خل أبيض، عندي نص كوب زيت، وعندي 3/4 الكوب مي فاترة لدوب خميرة البيرة فيها، وعندي زبيب هون للحشوة. هيدا اختياري، ما بده يحط زبيب فيه ما يحط. أول شي بدنا ندوب خميرة البيرة بالمي الفاترة فتور، منحط شوي عليهم من كمية السكر اللي عنا اياهم لحتى تفتعل معنا الخميرة لتشتغل. بتأكد ان اتذابت منيح الخميرة بالمي. وهلأ بخلي الخميرة 5 دقايق على جنب. هلأ هون انا جهزت الطحين. مع الطحين بدي نيزل الزيت، وبخلي المشين تفرك الطحين والزيت تقريبا شي 3 دقايق على الدرجة رقم 1. وهلا بس اتأكدت انه الطحين تشرب الزيت بنيزل السكر فوق منه، وبنيزل رشة الملح، وبنيزل نص ملعقة كبيرة خل ابيض، بنيزل المحلب، وبنيزل كمان البيكنج باودر. وهلا صار وقت نيزل المي والخميره على العجين، بس اول شي بدي غير هالقطعه. هلا صار وقت نيزل المي مع الخميره. اول شي بحركهم، بدور المشين على رقم 1 وبنيزل المي شوي بشوي. هلا انا هون قويت السرعه شوي، طلعتها درجه زياده. انا هلا وقفت شوي المشين لنازل الطحين يلي على الجوانب. مثل ما بنعرف انه كل نوع طحين بعوز ديفرنت مي مختلفه، يعني كميه المي مختلفه. هلا هون انا رح زيد ملعقه كبيره مي لانه حسيت على الطحين انه بحاجه بعد لمي. هون حاسه انه بعد كمان الطحين بحاجه لملعقه كبيره مي. هلا انا هون حاطه السرعه على درجه رقم 2. انا دسيت العجينه، رح اشعكم كيف. هيدي العجينه حطيت ايدي عليها لقيتها قاسيه شوي، بدي زيدها بعد ملعقه، يعني اخذت 3/4 الكوب زائد 3 ملاعق كبار مي. هلا هون انا وقفت المشين لحتى اختبر العجينه كيف طلعت. حاسه انه بدها بعد ملعقه كبيره مي لانه حسيتها شوي قاسيه. رح ارجع احطها بالعجانه وزيدي عليها ملعقه مي، يعني مقدار المي لهالطحين اللي استعملته لجميع الاستعمالات نوع الطحين اخذ كبايه مي. نص كيلو طحين اخذ كبايه مي. هلا بحطه على رقم 1 السرعه.
هون خليتها انا 8 دقايق تعجن العجين، خليت المكنه 8 دقايق تعجن العجين. هلا خلصت عجن العجينه كعك العيد الصيامي، بدي احطهم بالجاد واتركهم ليرتاحوا ساعه. هلا انا هون بالجاد اللي بدي احط فيه العجينه حتى ملعقه كبيره زيت نباتي، بفرك الجاد فيها. وبهالوقت كمان بكون لوتت ايدي بالزيت لحتى لي امسك منيح العجينه. هيدي هي العجينه. هلا بدي اتركها ساعه ترتاح، بدي غطيها منيح لانه هلا هون الطقس نحن عنا سقعه، لازم تتغطى العجينه مزبوط. وهلا فوق التبروي من بعد ما غطيتها كمان بحط شقفه نضيفه عليها وبتركها ساعه وبرجع لكم. هلا من بعد ساعه رجعت لكم لحتى نشوف العجين سوا. هيدي العجينه خمرت. هلا بدي اقطعها وكمان بدي ارجع ريحها ساعه. هلا بدي اشيل العجينه، برقها شوي. هلا بدي اقطعها 3 قنص، بدي اعمل كبر كل قرص، بقطعها وبرجع بزينها حتى اعملهم كلهم بنفس الحجم. وهلا بدي بلش احطهم بالميزان زينهم لحتى طلعهم كلهم بنفس القياس. اذا طلعت شوي كبيره بشيل منها شقفه. وهلا قطعت العجين، طلع لي 10 اقراص بالنص كيلو طحين، كل وحده 3 قنص. هلا انا حابه احشي كم وحده مش كلهم، بدي احشيهم زبيب. هلا انا مش كلهم بدي احشيهم، رح بس 5 احشيهم زبيب و5 اتركهم ساده. وهلا من بعد ما حشيتهم بزبيب بدي احطهم على الصينيه لارجع اريحهم كمان ساعه. هول اللي حشيتهم زبيب بعدهم شوي عن بعضهم لانه كمان العجينه بدها ترجع تختمر تكبر حجمها. هلا انا هون حاطه تقريبا مقدار ملعقتين كبار زيت نباتي. هلا عندي هذا الختم هي مرسوم عليه صورة الملاك، بدي جرب اعمل فيه العجين، بس اكيد من بعد ما ينخبز حتروح الصورة لانه القالب مش محفور مزبوط. هلا اللي ما عنده هذا الختم في يكبس العجينة بايده او بالشوبك. هيدي فيها زبيب، بلوت الختم بالزيت. هلا يلي ما عنده ختم مثل هيدا القالب بحط نقطة زيت على ايده وبيكبس على العجينة، بيضغط عليها بهالشكل هيدا. هلا خلصت من تشكيل العجينه، زبطتهم اقراص، لازم ريحهم ساعه قبل ما ادخلهم الفرن، وكمان لازم اغطيهم احلى ما ينشف وجههم. من بعد ساعه رجعت لحتى ادخل الصينيه بالفرن. انا هلا حميت الفرن على درجه الحراره 350 فهرنهايت لحط الصينيه على الرف الوسط ل20 دقيقه. وهلا صار عندي فطير الملاك جاهز من بعد ما خبزته، اخذ بالفرن 25 دقيقة ومثل ما شايفين منظره كتير بشهي. بتمنى تجربوا هالوصفة وميرسي كتير. باي باي.